يالله أن الحمد لك يا ولي الدنيا والآخرة، في بلدنا خير والدنيا بخير وكل حد في حاله، والربيع العربي ما عندنا صيف ولا ربيع. في تولي سيدي سلمان جددنا الولا والبيعة، وولي العهد بايعناه وولي الولي عهد، والملك ما قصر الله يحفظه والله يطول عمره، صلح أوضاع كثيرة ثم زودنا براتبين. بعضنا جاته وهو محتاج ما يقدر على مصروفه، والبعض لو الله إلا جات له سمن على عسل. الذي ما دبر أحواله وهو باقي على كرسيه، ما يعيش إلا حياة الفقر لا يحلم بغيرها. حنا يا المتقاعدين أوضاعنا تحتاج من يعدلها، مجلس الشورى 8 سنين يدرسها ولا انتهى. لو بقينا ننتظر ما يدرسونه في نظام الشورى، مر 10 سنين واللجنة تغير في قرارها، مر 10 سنين واللجنة تعدل في قرارها. ما لنا غير الله اللي نطلبه، ثم الملك سلمان يلتفت فينا ويدعمنا ويدبل راتب المتقاعد، والرضا كل الرضا لو جاتنا 50%. المعيشة نارها تغلي وصالي جمرها يغلينا، لكن اللي ما وطاها ما درى عن حر جمرها، لكن اللي ما وطاها ما درى عن حر جمرها.